السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة المتابعين. فيديو جديد إن شاء الله. كيف كتشوفوا معايا شقة سومي فيني، تقريبا هاد الشقة هادي نصف جاهزة، فيها القبس كيف كتشوفوا معايا، وفيها الانستالاسيون ديال الماء، وفيها الانستالاسيون ديال الضو. هاد الشقة هادي كتواجد في الطابق الثاني، فيها 97 متر مربع زائد باركينغ سوسول زائد حقك في السطاح. هذا الصالون فيه جوج ديال الشراجم. هاد الشقة هادي فيها جوج ديال الواجهات، فيها الواجهة كطلع للشارع والواجهة الأخرى كطلع للاكور. هذا بيت النعاس فيه الحمام كيف كتشوفوا معايا، مازال ما فيهش المرطوب حيت كيدار فيه زليج. وهذا بيت النعاس فيه بالكون. هاد الشقة هادي جات في شارع كبير من ناحية الشمس، مشمشة مزيان، مشمشة فيها بيت النعاس والصالون في الصباح والبيوتة والكوزينة في العشية. هذا الحمام الثاني، هذه الكوزينة حتى هي مازال غيدار، خص يدار لها الزليج، داكشي علاش مدارش لها المرطوب. كوزينة كطلع للاكور. هاد الشقة هادي فيها 97 متر مربع. هذا السيجور. هاد الشقة هادي كتواجد في شيط من الليل، كتواجد في البقاع ديال العالية. هذه غرفة فيها القبس كيف كتشوفوا معايا. هاد الشقة هادي الثمن ديالها 56 مليون، قابل للنقاش. هذه الغرفة الثالثة. كيف قلت لكم الانستالاسيون ديال الضو، الانستالاسيون ديال الماء، القبس. هذه بلاصة البلاكار. هذا هو السيجور كيف كتشوف معايا ملي كتدخل. الصالون ديالها كبير، فيه جوج ديال الشراجم. اللي مهتم او بغى شي معلومات يتواصل معايا على الرقم اللي كاين في الشاشة. الشقة مفوجة كي كنقولوا مشمشة. هادو هما لي شومبر، السيجور، الصالون. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، واللي مازال ما اشتركش معايا يشترك معايا ويفعل الجرس باش ديما يبقى يتواصل بالجديد ديالي، ويدير لايك للفيديو. وشكرا.